ها البوماده ديال التجيمه ها هي، اللي عنده شي حكه واللي عنده شي ماشي واللي عنده شي سيبانه بين الصبعان ولا شي مسمار ديال الكيف، خواه بالنار وشفرو بالزيزوار. المادة ديال المسمار ديال الكيف، راه اللي عنده هذيك الكزيمه ديال اليدين ولا ديال الرجلين، عطيونا شي انسان عنده الحكة وكيبقى يحك في اللحم ديالو حتى كيسير الدم. السلام عليكم. وعليكم السلام. بشحال البيضة شريف؟ 16 ريال. لا لا لا، يلا خودي. يا سبحان الله العظيم، كلشي رخيص اليوم، اش واقع؟ دابا واش غيبقى ليا في عنقي؟ حتى واحد ما بقى كيسول في البيض. خودي خودي يا لاله، ثلاثة البلاطويات ب 50 درهم، 1000 ريال. ثلاثة البلاطويات ب 1000 ريال، وكنت كناخذ بها غير بلاطو غا سيمانه هادي. وكيرخص ويغلى من عندهم لاله، من الكوري، حنا ما بدينا والو. الثمن باش كنجيبوه كنزيدو 2 ريال ديالنا وتنبيعوه، هادشي اللي كاين. لا شي حاجة ماشي هي هذيك، موالفين غيزيدوا علينا. ياك ما الانتخابات قربات. اي والله علم شنو واقع. المهم نقولوا بسم الله ونقضيو غرض. ايوا عطيني ثلاثة البلاطويات. شوفي يا لاله، غنزيدك واحد cadeau، يلا نديرو ال client. ايوا العجاب هذا، ولكن الصراحة البيض راه ماشي رخاص، راه رجع للثمن ديالو الحقيقي. ديال الخرطال ديال الفول، الدواء ديال الخرطال ديال الزرع والقرعه والقزبر والسلاطه والقناريه، الدواء ديال القميله. السلام عليكم امالي المكان. وعييت الصراحة، ولكن التقضيه كاملة طاحت لي بقل من 3000 ريال. ويلي ويلي ويلي، الله يدومها نعمه. ايوا دابا اراك لشي غديوه بالدغميره، شي جوج دجاجات محمرين نفرحوهم للدار والدراري. وقال لك اخر حاجة خاص تاكلها هي البيض والدجاج، خاص تقطعوهم في مرة. وشكون هذا اللي قال هذا الشيء؟ واش الدكتور الفايق؟ الا داك راه كندير البز في شي وقت. اما هذا دكتور جديد سميتو العواضي، كاين في مصر. وراه قال لك راه بزاف الناس داروا الريجيم وداووا على يدو، وراني تبعت النظام الصحي ديالو ووليت صحة سلام، واخا تنكمي. وهو قال لنا غا كمي وماشي مشكل، اللي ما كماش ماشي راجل. وحتى انا راه فيا بو مزوي، هاد الريجيم هذا واش مزيان ليا؟ يصلاح زعما؟ بطبيعة الحال مزيان لك، وغير من سميتو راه سميتو نظام الطيبات، راه دقه بطلة وساهله. انت عقل معايا، ما تاكلش غير الخبز والخضره والفواكه والدجاج والبيض والقطاني، وما تشربش الماء بزاف، وها انت وليتي ناضي، تولي بحالي. شوف تبارك الله كي وليت. ايوا الطبيب هذا شتو حيد لينا كاع داكشي اللي كيتباع في الحانوت والسوق. ايوا واش غناكل بالسلامة؟ موجود الخير، كل اللحم والحوت. ايوا هادشي راه في استطاعة ميسي ورونالدو، شكون اللي غادي يقدر يشري اللحم والحوت بالسلامة وزيد عليها كل نهار؟ وقال لك ما خصش يبقى عندك الفطور والغدا والعشاء وال goûter، وفاش كتجوع كتاكل صافي. هداكشي اللي كتاكلو في نهار اتولي كتاكلو في يومين، يعني غادي توفر. واخا يلا دابا انا فقت الصباح وفيا الجوع، اشنو غادي ناكل؟ ساهله، غادي تعمر واحد البرة ديال اتاي بلا نعناع، راه قال لك ممنوع، وغتجيب واحد الكسرة ديال الخبز الزرع، ايوا غادي تقلقها بشوية ديال النيوتيلا، هذاك الشكلاط د الحك اولا ال confiture اللي بغيتي. الصراحة قنعتيني بهاد النظام الطيبات، خصوصا ان الطبيب ديالي منع عليا السكريات، ال confiture والشكلاط. ايوا الحمد لله انا لقيت الريجيم اللي غادي يوالمني، نظام الطيبات. ويلا بسم الله، انا درت لك الدغميره العراسات اللي كتحماق عليها. الله يعطيك الصحة كبوره، شي تيبان بنين. ولاني dommage ما نقدرش ناكلو. علاش هو الصايم؟ وانا الشك فطرتي في الصباح. الا راني متبع واحد الريجيم، واحد النظام غذائي كيزول الكرش وكيحيد بومزوي. ايوا على سلامتك، تبعتي الريجيم اللي عطاك الطبيب. واقيلا خصني نزغرت. لا ماشي هذاك اللي عطاني الطبيب، هذا شي حاجة احسن. وبحال الزعمه، وراه الطبيب هو اللي كيفهم في هذا الشيء. ياك ما الصيام المتقطع، ايوا كيقولوا عليه زين. الا هذا واحد الريجيم هارب، انا نفسر ليك. دابا هذا الريجيم هذا ممنوع تاكل شلاضه، الدجاج، الخبز ديال الدرهم، الفواكه، وخاصة ديك الدلاحة وسميتو نظام الطيبات. الله يا سيدي يا ربي، واش كاين شي طيبات حسن من هاد المايده اللي موجده ليه؟ واش غتاكل بالسلامة؟ نقدر ناكل غير الفريت في هاد الطبلة، هو اللي مسموح. ايوا انا كانت شي حاجة ماشي صحية في هاد الطبلة راه هو الفريت. ما فهمتش انايا هاد النظام ده غادي بالمقلوب. اودي اش غتكوني تفهمي انت كبور؟ هاد النظام راه دايرو طبيب. وملي دايرو طبيب كنتي تتبع غير الطبيب ديالك، وعمرك تبعتي الريجيم اللي عطاك حتى نهار. وصافي يا كبوره، دابا نوضي دبري ليا على ما ناكل. لا حول ولا قوة الا بالله، راه حمقني هاد الراجل. واخا سيدي، بحالاش باش تقدر تغدى؟ يعني نقدر نتغدى باللحم وبالقطع بالمكسرات، اللوز والقرقاع وال pistache. ايوا صافي، بقاو خاصنك غير الشيخات ووليد الرحماني. واش هذا نظام ولا قصاره؟ ما كرهناش. اشنا هو؟ إيه وقلت ليك وديري اللحم ناشف بلا ليدام، راه ما مزيانش ليا. اللحم ناشف على زين مصروفك. اللحم راه واصل 3000 ريال. واش عرفتي شنو هي 3000 ريال؟ راه تقدت بها السيمانة كاملة، تاكلها انت في غدا. واش تسطيتي ولا مالك؟ والتكبوره والله الا ان عكسنا، ياك ديما كتقولي لي دير شي ريجيم كيطيح الوزن. ايوا هاد النظام ما باش ليا غيطيح غير الوزن، غيطيح حتى الروح. سيري ولدي عيط لباك يجي يتعشى. واش عيبي واش تتعشى؟ سيري ولدي عيط لباك يجي يتعشى. واخا بلاتي. بابا انا جيت. وعرفتي على خفه كنحس بها كبوره، وهاد نظام الطيبات خدام. ايوا ضارب نص كيلو د اللحم غا بوحدك، ايوا بالسيف ما تحس بالخفه. حسدونا المراركه، يولي غار منا يدير كيفنا. ايوا اش غنقول لك، الله يستر. الله اكبر، هادشي علاش مصدعيني ومعيطين ليا، باقيين عليا جيت تعشى جيت تعشى، تقولي غتحطوا ليا الكروفيط. مالك عاوتاني شداتك الهبلة؟ وراه درنا معاك كبوره زعما، شنو حاطه في الطبلة عاوتاني؟ لا انت واقيلا بغيتي تحمقني، ياك قلتي لي ما بقيتيش تاكل الدجاج، وراني ما حاطه لا دجاج لا والو. اشوف تبارك الله دايرة لكم واحد الحريره بزينتها، دايرها بالعشق بالخميره البلدية، داكشي ديال والدينا ديال زمان. وما تركبيش فيا العصبية يا كبوره، على الحريره شنو فيها بالسلامة؟ فيها الدقيق الابيض، فيها البصله، فيها العدس، فيها كاع داكشي اللي قلنا ما خصش تاكلو، وزايدها بالبيض مسلوق، قنبلة موقوته. اويلي واش حتى البيض غتقطعو؟ باش كان داير 30 ريال كان خصك 10 د البيضات مع الزلافه، دابا باش رخص ما بقيتيش باغية. ها انت قلتيها، وعلى في نظرك علاش رخاص بالسلامة؟ واحد كلشي ولا كيبعد منه. ودوز قعد تاكل الزغبي راه بان فيك الجوع. هادشي اللي ساير دير فيه راه ماشي ديال الدوام. وغنخلي لك هاد الحريره سير كوبيها على راسك، اما انا نمشي ندير نظام الطيبات في السطح. ايوا واش غنقول لك، سير الله يطيب لك المراود. هادشي خربق ليا الراس ديالي، ياك ما انا اللي غالطه، وخصني نبحث في هذا الموضوع، يا نقنعو يا يقنعني. ونوض نجيب ال portable باش نشوف اش كيقول هاد الدكتور ديال الطيبات. فمثال كده لوجبه فطار للطيبات. الصراحة هاد الفيديوهات زادوا تليفوني. كيفاش نقطعوا البيض ولا يدير المايونيز ماشي مشكل، على المايونيز ماش كيدار ماشي من البيض، ولكن كاين شي حوايج زينين بحال نقطعوا الدقيق الابيض. ايوا هادي راه حنا عارفينها بشحال هادي. بيحرم نفسه من السكر، بيحرم نفسه من الشباب، من تجدد الخلايا. الغلط اللي بتعمله في اكلك مش السكر نهائي. فمثال كده لوجبه فطار للطيبات، مثلا التوست بتاعنا مع الجبنة المطبوخه التشيدر او الجودة او whatever، مع كيس شيبسي او ليز او برينجلز. ايوا عشنا وشفنا الشيبس في الفطور. مايونيز او بيوريه بالزبده. اعرف افطر وعايز احلي بعد ما اخلص نفس التوستايه مع القشطه والعسل. سكاكر حدث ولا حرج، ما عندوش معاه المشكل. مع المربى اكتر من كده ما اقدرش اقول في فطار. بتقولي السكر والملح دول سموم، يبقى انت ما بتفهمش حاجة. يا ويلي، هادي اول مرة نسمع. جسم حضرتك load على مخك وعلى امعائك وعلى قولونك وعلى حاجتك كلها، عشان كده المية بتشرب عند العطش وفقط للري. لكن امي كانت تعرف تطبخ الفراخ كويس، كانت بتسلقها من غير بهارات، فريحتها الحقيقية ما كنتش بحبها، كانت بتسلقها من غير بهارات. هكاك هادشي علاش مانع الدجاج. الا حنا في المغرب راه كنشرملو داكشي مزيان، الا ما تغسل بالحامض والخل والملح والسكينجبير والله لا طاب، وعاد التوابل. اسباب علمية، في اسباب عائلية. انا منع الفراخ والبيض لاسباب عائلية مش يعني. والله اللي ما بيعرفش يشرب سجاير ما هوش راجل مكتمل الرجولة. يكح، يا نهار اسود، اكح من الدخان، امال ابقى امتى بكح؟ يا ويلي، ايوا صافي من هادي الكارو. ايوا نوض نوري هادشي للشعيبي دغيا. والله اللي ما بيعرفش يشرب سجاير ما هوش راجل مكتمل الرجولة. بسم الله الرحمن الرحيم. عندك تفهميني غلط، هاد الكرو هذا والله ما ديالي، راه ديال عبيسيله. يا ويلي يا ويلي، عندك 17 عام عاد تبدا الكرو بقى تبعك، وزيدوهم بلا ما تكذب، راني شفت الفيديوهات ديال داك الطبيب اللي متبعينو. يا ودي يا ودي على النظام الصحي. اوي l'ambulance عندنا في الدرب، اش واقع بالسلامة؟ كون هاني يا سيدي، حنا غادي نمشيو للسبيطار وكلشي غادي يكون مزيان. قولي لي يا لاله، لاحظتي لي شي حاجة مؤخرا؟ ايها وليدي، راه متبع واحد الطبيب في الانترنت، قال لهم قطع الدواء، راه قطع الدواء ال tension ديال السكر، وراه كان كيبان صحة سلام حتى طاح دابا. عشقها وليدي، الله يرحم الوالدين. لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا عييت معاها كبوره، ولا اني ما كيسمعش الهضرة. واش غنقول لك، الله ينعلي ما يحشم. اوعى تاخد دواء، اوعى تاخد دواء. كل ادوية الضغط بتموت، كل ادوية الضغط بتموت. في واحد مات بسببي، طب كويس، انا لو ما موتش اقل من 1000 في الشهر ما بقاش عملت اللي عليا. حبسي الدواء، حبسي كل شيء، قلت لك نظام طيبات. ايوا دار ليها امساك حاد، عشان ما قالت لك صافي متبعة هي هذا النظام هذا، دار لها امساك حاد، طلع ليها السكر، طلع ليها tension، كلشي طلع ليها، ما بقاش قررت تهضر، غيبت. تنقول لها ماشي اي حاجة شتيها تيخيها، راه ماشي اي فيديو قال لك، لا قال لك هذاك النظام الناس لقاو عليه. واش اي كذبه كيكذبوا الناس غادي تيقوها. دابا حاجة وحده، دعيو مع امي يا ربي يشافيها ان شاء الله.